25. خلص؟ 25 ثانية، خلينا نشوف. هو الوقت 30 ثانية، بس الرجال شكله خلص ابكر. يا خلص يا بالعيد، ما تدري. إيه، مبين الحين. اهم شيء مشغل light التاكسي مالك. يعني في ناس داخل، ها؟ زين، هو ليش مستانس اكثر من متسابق؟ صرت تلحقنا؟ يا بالعسكرة يا بالعيدين. ها؟ لا والله زين. زين والله. والله زين. خط كامل. مو خط كامل يقول. بس شنو؟ مو خط كامل يقول. انا على راسي. قاعد يسحب الخوذ.